ابن الحرام، هدول قرشين هدول، وأكيد أكيد بعد في غيرهم. يا ربي شو بدي أعمل؟ والله مخي رح ينفجر. الله لا يوفقك، الله لا يوفقك، خليت الناس تلعب فيي وخليت اللي يسوى والما يسوى يتفرج علي. الله لا يوفقك يا هنداوي، بس أنا بفرجيك. شو علي؟ أنا بفرجيك، ما بكون نسرين إذا ما بخرب بيتك.